السلام عليكم، اهلا بيكم في قناه فن الكروشيه. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض شنطه على شبك الكنفه. انا كنت عملت معاكم شنطه قبل كده على الشبكه دي برضو، بس عملتها بغرزه تانية. عملتها غرزه بالطول كده. المره دي هعمل غرزه عباره عن مربعات، شكلها شيك جدا وغرزتها جميل قوي. فحبيت ان انا اعملها معاكم برضو كفكره مختلفه وحاجه جديده وسريعه كده. لو انت حابه تعمليها بقى، طبعا شنطه سريعه، والشنط البلاستيك الكنفا بيخلي الشنطه متماسكه، وما تحتاجيش ان انت تعملي لها دعم بالبوري او اي حاجه من الحاجات دي. طبعا دي الادوات بتاعتنا، الجنشات والسلسله، وخيوط طبعا القطيفه. انا عاملها برضو بنفس اللون، لان مطلوب مني ان هي برضو عايزاها ايه باللون الاسمر. فحبيت ان انا اعملها، بس عملتها بغرزه مختلفه. حبيت برضو ان انا اعملها معاكم كتغيير عن الغرزه التانية لو حد حابب يعملها. ومعايا طبعا ابره التنظيف. هي دي كده الادوات بتاعتنا، وقفل طبعا للشنطه. طبعا مقاسات الشبكه نفس المقاسات بتاعه الفيديو اللي انا عملته قبل ده. الطول بتاعها انا عملتها المره دي طولها 43. لو حابه تعمليها ازيد من كده براحتك. والعرض بتاعها عملته 23 سنتي. لو انت حابه تزودي في العرض او في الطول بتاعها براحتك. وطبعا تقفيل الشنطه الفيديو التاني برضه انا كنت موريكم التقفيل والبطانه وكل حاجه. انا المره دي هعمل معاكم بس ايه الغرزه بتاعه الشبكه، عشان خاطر ما يبقاش الفيديو طويل معايا. فهعمل معاكم الغرزه وهحاول ان انا برضو اقفلها معاكم. يلا نبدأ بقى في طريقة الغرزة بتاعتنا. شايفين كده دي شكل الغرزة، انا كنت عملتها قبل الفيديو. زي ما انتم شايفين شكلها عامل ازاي، شكلها شيك جدا. فانا حبيت ان انا اعملها معاكم. الغرزة دي ليها رسمة معينة كده كالمربعات زي ما انتم شايفين. بتطلعي دي كده بتعدي 7 مربعات. بتيجي من هنا، شايفين ده كده رسمتها، اللي هي خط لفوق كده اهو. خط المربع ده جاي لفوق مع المربع ده متواصلين مع بعض. وبعدين المربع التاني بتعملي الغرزة بتاعتها لتحت، يعني واحدة كده وواحدة كده. يا رب تكون واضحة. يعني واحدة غرزة لفوق 7 كده مثلا لفوق، وبعدين شكل 8 لتحت، وبعدين لفوق، وبعدين لتحت، وبعدين لفوق. زي ما انتوا شايفين كده انا عملت المربع اللي فوق دي كده المربع ده كده ايه اللي فوق رسمتها 7 لفوق زي ما انتوا شايفين كده. يا رب تكون واضحة في الفيديو. شايفين الرسمة بتاعتها 7 لفوق كده. هتيجي انت بقى المربع اللي قدامها اللي فوقيها بالظبط هتعمليه على شكل 8. يعني لو كان المربع اللي عندك اللي تحت ده على شكل 7، هتيجي انت المربع اللي فوقيها هتعمليها على شكل 8 اهو. ودي كده طبعا المربع برضو اللي هنا ده على شكل 7 اهو. هتعملي بقى قصادها على شكل ايه 8. انا عملت الجزء ده، هوريكم بقى بتتعمل دي ازاي. لو انت هتتلخبطي ممكن بالقلم بتاعك وتبداي ان انت ايه تحددي المكان اللي انت هترسمي عليه. يعني مثلا هنا كده انا هعد كام: 1 2 3 4 5 6 7 اهو. دي كده ايه 7. هدخل بالابره من هنا كده اهو. هاجي بقى ايه هعد السبعة بتاعتي لفوق كده. يعني هاجي من هنا 1 2 3 4 5 6 7 اهو. دخلت الابره من ورا بالشكل ده كده اهو. زي ما انتم شايفين كده ببقى ماسكه معايا طرف الخيط كده، وبعمل بقى ايه الغرزه بتاعتها زي ما انتم شايفين. هبداها الاول لفوق كده، وبعدين هعمل قصادها الناحيه التانية كده اهو كده اهو. هتيجي بقى ممكن لو انت بقى بتتلخبطي هتيجي هنا 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7. هتيجي ايه ترسميها كده بالقلم، مثلا قلم معاكي يكون قلم جامد ترسمي كده. هتعملي قصادها الناحية التانية السبعة بتاعتها كده. هتيجي من دي تعمليها لتحت، وبعدين لفوق، وبعدين تحت كده. يعني تفضلي ماشية بالنظام ده. فانا هاجي بقى من هنا اعد 1 2 3 4 5 6 7 اهو. وهاجي ادخلها بالشكل ده كده زي ما انتوا شايفين كده. دي كده اول غرزه معانا. اجي بقى من ناحيه اكمل بقى الجزء ده الاول. هكمل الجزئيه دي وبعدين ارجع اكمل بقيه المربع الجهه التانية. اعمل كده، هاجي على الغرزه دي كده هعمل بالشكل ده كده اهو. وهعمل المربع ده كده قصادها الناحيه التانية اهو زي ما انتوا شايفين كده. لو انت مشيتي معايا بالنظام ده هتعمليها معاكي بكل سهوله. هي بس المهم ان انت تفهمي الرسمه بتاعتها اهو.
وهاجي هنا اعملها كده، واخر غرزة بعملها بالشكل ده. بس دي كده خلاص، ما بتكمليهاش بقى. هنيجي بقى نكمل بقيتها ازاي اهو. ده كده الصف اللي احنا ماشيين فيه. حاولي ان انت يعني ما تبعديش كده، لا ده كده اهو. دي كده المكان اللي احنا دخلنا فيه، هندخل في اللي قبليها كده بالشكل ده اهو كده. وبعدين هنيجي ايه، ده كده بقية الصف اهو. اهو هدخل في دي كده بالابره، اعمل فيها الغرزه. وبعدين اهيت اللي قبلها بالظبط، واللي قصادها الناحيه التانية، ودي هنا كده كده. طريقتها سهله جدا، بس المهم ان انتي تعرفي الرسمه بتاعتها وهتعرفي تمشي عليها بكل سهوله اهو. وشكلها شيك جدا في الشنط. بس كده، ده كده عملنا اول مربع اهي كده. اول مربع عملناها ايه لفوق، هنكمل بقى قصادها الناحيه التانية لفوق برضو كده، يعني هيبقى رسمتها برضو كده. بس المربع التالت بقى هنرسمها لتحت، هتبقى كده لتحت كده زي ما انتوا شايفين كده. بعد بقى، باجي من هنا 1 2 3 4 5 6 7. انا ببقى ماشيه مع المربع اللي فوق ده كده، يبقى كده ده عندي ايه السبعة. فباجي بقى من هنا، شايفين انا باخد المربع ده معايا، المربع اللي هو اللي انا اشتغلته ده باخده معايا، علشان خاطر لو انت خدتي اللي بعديها وعديتي من اللي بعدها هيبقى البلاستيك الكنفه هيبقى باين معاكي، ويبقى شكل الشنطه مش حلو. فلازم تاخدي ده تحسبيه، تحسبي دي كده. هتدخلي بدي كده علشان خاطر تعملي ايه 7 زي ما احنا قلنا. يعني شايفين كده ادي كده رسمتها، دي كده الرسمه بتاعتها ليه كده. هنيجي بقى التانية هنعملها لتحت اهي، شايفين دي كده هنعملها بالشكل ده. انا كده دخلت الابره من هنا كده، باجي بقى اهو ده كده ايه مكانها. باخد ده 1 2 3 4 5 6 7. انا بحاول اسهلها عليكم اهو. شايفين ده كده مكانها اللي هي ايه 7. هنيجي بقى نعدها برضو من هنا عشان خاطر نبقى متاكدين ان احنا ماشيين صح. 1 2 3 4 5 6 7. يبقى كده احنا ماشيين ايه صح. هندخل بالابره كده، شايفين بقى كده ايه شكل 7 اهو. ده كده ايه اول مربعين معايا بيكملوا بعض بالشكل ده اهو. هتيجي بقى من هنا نكمل دي الاول وبعدين نيجي، او ممكن نعمل دي اهو اهوت كده زي ما انتم شايفين. افضل ماشيه بالنظام ده. الخيوط خلصت معايا، هوريكي بقى ايه بتكملي الخيوط ازاي اهو. دي كده اخر غرزه بالشكل ده. يبقى ده كده ايه خلصت نص المربع كده. انا مش هكمل بقى بقيه الخيوط. هشيل بقى الابره وهجيب فتله تانية اهوت. خلاص كده هنيجي بقى ايه من ورا برضو كده اهي. دي كده الغرزه اللي عليها الدور. زي ما قلت لكم احنا بناخد الصف اللي هو فيه اخر غرزه عملناها علشان خاطر يبقى الكرافه كله متقفل معايا. بدخل الاول من ورا الشغل كده، بسيب طرف الشغل معايا وبروح جايه ربطها ربطه علشان خاطر ما تفكش مني، لان ده خيوط قطيفه وممكن تفك منك. فتتاكدي كويس ان انت مقفله الشغل بتاعك كويس اهو. وباخدهم بقى معايا كامل يوم. طبعا ده هيبقى الظهر، فكده كده هيتقفل معايا وهرجع اعمل له بطانه. باخد دول معايا كده علشان خاطر ما يبقاش باينين معايا بس. وبكمل بقى الشغل بتاعي خالص عادي خالص اهي. دي كده الغرزه اللي عليها الدور كده كده اهو. بكمل بقى بالشكل ده كده بقيه المربع. طريقتها سهله وشكلها شيك جدا في الشنط اهو. كمل بقى ده كده. والخيط طبعا واخداه معايا تحت الشغل علشان خاطر اقفل الشغل بتاعي كويس كده. خلاص اخر غرزه اهي زي ما انتوا شايفين المربع شكله عامل ازاي، جاي ايه لفوق 7 كده. الاتنين اللي هم الصغيرين دول جنب بعض
طالما هيبقوا لفوق يبقى كده جنب بعض، لو انت عملتيهم عكس بعض يبقى كده انت شغلك مش مظبوط. شايفين كده؟ دي اخر غرزه اللي هي الصغيره دي بتبقى جنب بعضها بالشكل ده كده اهي. ده كده مربع هيبقى لفوق بالشكل ده كده. هنكمل المربع التاني ازاي؟ هنعمله بقى كده. نيجي من هنا، احنا طبعا هندخل من هنا كده ونعد. دي كده من اول غرز، احنا بنمشي من اول غرز هنا اهو. هنكملها بالشكل ده كده. طبعا لما ايدك تاخد عليها هتبقى معاكي سهله جدا وهتعرفي تعمليها بكل سهوله. هنيجي بقى من هنا كده. ده كده ايه؟ احنا الصف اللي هو اللي ده كده احنا كده ماشيين عليه، فما تبعديش عنه، حاولي ان انت ايه تمشي مظبوط مع ده كده. هنيجي هنبدأ الدور من هنا، 1 2 3 4 5. من هنا كده 1 2 3 4 5 6 7. احنا بنيجي من هنا بندخل من دي اهو زي ما انتوا شايفين كده. شايفين كده دخلت ازاي؟ دخلت من ورا الشغل كده. بعد بقى، يا تعدي من هنا يا تعديها من هنا. يعني انت لو عديتيها من هنا هيبقى اسهل لك. 1 2 3 4 5 6 7. لو عديتها من هنا برضو هتلاقيهم 7. شايفين كده؟ بمشي مع المربعات كده. 1 2 3 كده المربعات اللي هي دي كده. 1 2 3 4 5 6 7 اهو مع المربعات بالشكل ده كده اهو. واكمل بقى. شايفين الغرزة؟ شايفين انا بدخل فين؟ في اخر غرزة انا عملتها في اخر المربع ده كده بدخل فيه علشان خاطر يبقى الشغل كله متقفل عندي اهو. بس بكمل بقى كده المربع ده كده اهو. كده خلصت المربع ده. هكمل بقى بقية المربع من ورا كده زي ما انتوا شايفين. بدخل في اخر غرزة دي كده واكمل اهو. دي كده المكان اللي انا ماشية فيه بس كده. دي كده طريقة الغرزة بتاعتنا اللي احنا هنعمل للشنطة اهو. باخد واحدة كمان الأخيرة الصغيرة دي كده اهي. دي كده شكلها شايفين؟ دي كده 7 اهي جاية، والتانية جاية ايه بالتكملة بايه رقم 8. يعني دي كده جاية لفوق، فانت بتيجي دي كده وبتجيبي دي كده ايه قصادها الناحية التانية. طبعا انت لما بتشتغلي فيها بتلاقيها بينت معاكي وبتبقى شكلها واضحة. هنيجي بقى على اللي بعديها اهو. هاجي برضو هعملها بالشكل ده كده اهو. شايفين كده؟ بعملها كده كده ماشي. بعملها كده وبعدين ارجع اعملها كده اهو. يبقى دي كده رسمتها. بعدها بقى مثلا 1 2 3 4 5 6. لا انا كده عدت غلط. باجي من هنا لحد هنا اهو. 1 2 3 4 5 6 7. عديها من هنا كده علشان خاطر ما تلخبطيش معاكي في الغرز. انا دخلتها غلط. دخلها من ورا كده. بعد من اخر غرزة دي. 1 2 3 4 5 6 7. وباجي من ورا كده وبدخل فيها الابرة اهي عند اخر واحدة دي كده. بدخل اكمل بالشكل ده كده. بس لما بتعملي بقى الخيط زي ما انا قلت لك كده بترجعي ان انت ايه تربطيها وخلاص عشان خاطر تبقى ثابته معاكي. هكمل بقى كده لحد الدور ده كده وارجع اوريكم الادوار اللي فوق هنعملها ازاي. كده بقى زي ما انتوا شايفين انا كملت الدور ده وعملت فوقيها الاتنين دول عشان خاطر اوريكم شكل المربع. زي ما انتوا شايفين كده مربع عامل ازاي. مربع بيبقى شكله بالشكل ده. انت بقى لما بتعملي لو انت حتى اتلخبطتي في حاجه بتفكيها عادي وتكمليها مفيش اي مشكله.
ويبقى شكلها بالشكل ده كده، شكلها شيك قوي في الشنط اهو. تبقى مربع كده قصادها الرسمه بتاعتها لفوق، مربع برضو كده وقصادها برضو الناحيه التانية اهو. هوريكم بقى الدور ده كمان. على فكره ما تخافيش ان الخيط بتعمل كده، لا دي ما فيش فيها اي مشكله، هي الخيوط القطيفه كده لكن بتبقى ثابته في البلاستيك وما بيبقاش فيها مشكله وما بتطلعش ولا حاجه. طالما انت بتثبتي الشغل بتاعك كويس خلاص ما فيش فيها اي مشكله اهو. باجي بقى من هنا انا اعد بقى من هنا كده علشان خاطر لو عديتي كده ممكن تتلخبطي، فالاسهل ليكي ان انت تعمليه 1 2 3 4 5 6 7. ادخل بالابره بالشكل ده كده اهي اهو. امسك الخيط بتاعي من تحت عشان خاطر ما يفكش مني بس كده، واكمل الشغل بتاعي. هكمل بقى المربع ده وبعدين انزل على المربع اللي تحت. باجي بقى زي ما انتم شايفين كده، انا كنت دخلت غلط فخرجت منها اهو. ده الدور اللي بندخل فيه اللي هي اخرها ده بنكمل في بقيه الدور ده علشان خاطر تبقى واضحه معايا وما يبقاش ايه الشغل بتاعي متقفل كويس اهو. باجي في دي كده ادخل كده بالشكل ده اهو من هنا كده، بكمل بقى بالشكل ده كده اهو. اهي شايفين الغرزه دي بدخل فيها كده واكمل اهو. كمان هعمل كمان 2 واحده كمان كده اهو. كده خلاص خلصت الدور من هنا كده. هكمل بقى اللي تحت اهو، بدخل في الغرزه دي زي ما انتم شايفينها اهي، هي متداريه كده بس انا لازم ادخل فيها علشان خاطر يبقى البلاستيك مش باين معايا خالص ويبقى متقفل كويس اهو. اهو زي ما انتم شايفين كده. كملي بقى بالشكل ده كده لحد ما تقفلي الكنفا كله بالخيوط. كل لما تمشي بالادوار هتبان معاكي وهتبان معاكي الشكل بتاعها اهو. كل ما بترتفع بالادوار هيبان معاكي شكلها وهتلاقيها بتعمليها وهتلاقيها سهل عليك ان شاء الله اهو. بس كده خلاص خلصت دي. شايفين بقى لو لاحظتي هتلاقيها جايه ايه مع بعضها بالشكل ده كده اهو. هكمل بقى بقيه الشغل. باجي من هنا كده، انت تحاولي ترسميها على حسب اللي تحت، يعني دي كده مثلا اللي تحت دي كده المفروض تبقى رسمتها بالشكل ده كده اهو. شايفين كده؟ فهاجي بقى انا بقى هعمل ايه، هاجي بقى من ورا الغرزه، مش هدخل من هنا، هدخل من هنا. انا هعد 1 1 2 3 4 5 6 7، ادخل في السبعة دي من ورا كده عشان خاطر ارسم معايا الشكل اللي انا عاوزاه اهو. وهكمل بقى ايه دي كده ايه مع الصفه اهي. اهم حاجه ما تطلعيش من فوق عشان ما ترجعيش تفكي تاني. وهاجي من هنا ادخل في دي كده هاجي من هنا دي كده هيبقى ايه كده، يبقى اكمل كده وعلى تحت اهو. بعدين اكمل بقى اللي فوق. بكمل بقى الشكل ده كده اهو، ودي كده اخر غرزة هعملها اهو. خلصت دي بقى هكمل بقى اللي فوق. شايفين كده؟ باجي من هنا ادخل فيها واجي قصادها بالشكل ده كده اهو كده، وقصادها كده لحد ما اخلصها. دي كده طريقة الغرزة بتاعتنا.
كده خلاص، فاضل كمان غرزتين. طبعا يعني الاحسن ان انت ما تطوليش الخيوط علشان خاطر ما تقعدش ايه تفك منك كده، فتخلي الخيط صغير احسن، وبعدين تبقي تكملي بخيط تاني عادي. كنت طلعت بالغرزة فوق ففكيتها، دي كده اخر، فاضل واحدة كمان بس كده. بس كده كده خلاص. شايفين كده بقى بدأ تبان معايا بالشكل ده كده، وده كده شكلها. يا رب تكون الشرح واضح. هكمل انا بقى كده بالشكل ده كده لحد ما اخلص الكنفا كله، وهعمل برضو الجوانب بتاعه الشنطه. ونشوف بقى هنقفلها ازاي. هخلص بقى كده كلها، يا رب تكون واضحه وتكون ايه، قدرت اشرحها لكم بطريقه سهله. هي طبعا لما انت بتمشي على لما بتعملي مربع وبتعملي التاني بتبصي تلاقي ايدك خدت على الغرزه، فبتبقى سهله معاكي. هكمل بقى كده بالشكل ده كده لحد ما املى البلاستيك كله، وبعدين نرجع نشوف هنكمل الفيديو ازاي.